حاجة حاجة صبري. وانا كدايات وحده. طحين السكر. بصح كي خارجه به direct. كاع طحين السكر. كي خارجه به direct. طحين السكر كليتو. وشي وين دخلني فيك الحاجة كي خارجه به direct. شرب الدواء وليدي ها. والله العظيم. بصح كي خارجه به direct. باش نشرب الدواء وقلي قوماش تاعي هاوك. انا مريضه. خلصيه الحاجة خلصيه. ما عنديش. خلصيه براسك. والله ما عندي. الحاجة خلصيه براسك خارجه به direct. ها تشوفي الكاطو. معليش عطيني الكاطو. عطيني الكاطو. خلصيه. ما عنديش والله. خلصوا اختي. تخلصوا. السكر ها الدوايه. ما على باليش بك عندك السكر ولا ما عندكش السكر، الحاجة خلصي. ما عنديش. عندي حاله وقديدي ما نحيا. حاجة خلصي. معليش خلصي. معليش خلص هي تخلص. المهم ما عنديش. ماشي خارجه به direct هكذا. شرب الدواء ما عنديش. ما غالب رجعت. ما نرجعهولهاش. ما نرجعهولكش. ما نرجعلكش. ما نرجعلكش. عم بالي هكا صح. معليش. انا جيعانه يا ناس انا. كيفاش الله غالب اختي؟ كيفاش الله غالب؟ انا جوع هذا. خلاص السكر طاح عليك. ما على باليش بها جاعت الله يسهل عليها. انا ما على باليش كاع بيك. معليش عطيهولها. مهما الدنيا قسات شايف يا مادك ظلمه الخير عمره ما مات بعد الشدة تعود البسمة. مهما الدنيا قسات شايف عطيلها براسها ما نرفدهاش براسها. mais c'est pas vrai هذا الجوع. عطيها الماء عطيها الماء عطيها الماء. عطيها الماء انت ما تعطيهاش كاطو تعطيها الماء. ما عنديش الماء عطيها الماء ولا الريحة ولا. والقسوة تذوب وتغلب عليها الرحمة. شوفي شحال يدير الله يخليها تروح. شوفي عطيها تشرب عطيها تشرب الريحة ولا الماء ولا. عطيها تشرب هذايا هذا فيه الكول جوزي من حاجة. هاكي ديري لنا ديما شي عاوديني فيها هاكي شي من المدام. معليش هكا. اروحي رفدي ال sac ديالك الحاجة. واش بيك هاي المراة داخت؟ واش بيك على ما على باليش بيها دات هذه تاكل ما تاكلش. المراة على خصها تاكل تعاتبنا لا ما دير هكا.